بما انه الدنيا سخنت وداخلين على فصل الصيف، الكل نوليو نلوجوا على recettes السهلين اللي يحضروا فيسع فيسع، وخاصة الكلهم بنة ويعملوا الكيف. و recette نا اليوم باش تكون مقرونة صيفي خفيفة فريشكه وبنينه، وخاصة من غير صوص. باش نستحق شوية طماطم نقصهم en cubes. بالنسبة للخضره تنجموا تستعملوا وتضيفوا الخضرة اللي تحبوا عليها واللي تساعدكم اكثر. باش نزيد شوية basilic بعد ما غسلته قصيته جيد، وباش نزيدوا مع الطماطم زدت الثوم. وباش نستعمل اكيد كي يقولوا المقرونه نقولوا احسن مقرونة اللي هي مقرونة سنابل كرتاج، وخاصة المرة ذي استعملت les 3 minutes على خاطرهم فيسع ما يحضروا. وكي نقولوا 3 minutes بالحق 3 minutes، على خاطر la pâte elle est vraiment très fine، فيسع ما تطيب، ما تاخذش برشا وقت. il suffit تحطوها تطيب في ماء مغلي في كرشه الملح وتك تك فيسع ما تحضر. كملت حضرت ال mélange، زدت له شوية لوز محمر قصيته جيد، fromage en cubes، ملح، فلفل اكحل، واكيد باش نحطوا البنه زيت الزيتونه التونسي. ولهنا ال pâte فيسع ما حضرت، خلطت المكونات الكل مع بعضهم، وهكا بنتنا اليوم حضرت. بالحق ياسر بنينه، الوانها ياسر تشهي. نتمنى انكم تجربوها وتعتمدوها صيف السنة.